السيد رئيس مجلس الشعب الولائي، السيد الولية، امين العام، شكروا في حضرته اليوم. والحضور كامل. كاين امر خاطئ. انت هي شكون؟ انت شكون؟ السيد اولاد محمد. مواطن. مواطن. تفضل. سيد الرئيسة، كاين من 2004 نهضر على سكن ايجار، كاين ناس من الولايات والداخلين استافدوا من الايجار من 2004، من رحلة تاع la cité، حي الاسفل، طريق القولية، مقاولة تواصلناه 309 حي مسكن. كاين ناس خارج الولاية استفادوا من سكن الايجار وكاين غالطينهم، وراي كاين ناس تحوس تعرف شكون، يقول لك انا من وهران، انا من قسنطينه، انا كيف انت تدي في ال social وانت ما من مدينة حجوط، ماك علاه دي. نطلب منهم تفتحوا تحقيق هذه السكنات من 2004. وانا سيدي الرئيس نسكن في اكبر حي شعبي في مدينة حجوط، المعروف عند العامة كابيتا، حي مهمش. سيد رئيس الجمهورية كان يهضر على مناطق الظلام، مناطق الظلام، احنا مناطق الظلام. ثم نتحدى اي رئيس مسؤول اروح معايا عشية وشوف، وشكرا.